يا اهلا وسهلا متتبعاتي الغاليات، ومع فيديو جديد جبتكم اليوم موديلات. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عليا ب les j'aime وب les commentaires التحفيزيه، وشكرا لكم. كما كتشوفوا اخترتكم موديلات متنوعة على حسب كل وحده وشنو style اللي كتفضل، ودائما في اطار لباس الفضفاض والمحتشم. وبالنسبة بزاف كنجبر التعليقات كيقولوا لي كثرنا من الفيديوهات، فغالبا ما كتدخلوش للقناة، فكاين فيديوهات بزاف غتجبروا بزاف ديال les modèles. وانا عاود كنوعدكم بدوري ان شاء الله غادي نزيد نجيبكم موديلات، وانتم كعاود تقولوا لي الاراء ديالكم. اللي بغات شي حاجة تكتبها لي في التعليقات، وبارطاجيو هذا الفيديو هدايا مع الصديقات ديالكم، خاصة اللي باغية تلبس الحجاب الشرعي وباغيه موديلات مستورة وفضفاضه. كما قلت لكم كاين اللي كيفضل يلبس العباءة من تحت منها شي حاجة سخونة، وكاين اللي كيفضل ان يلبس فوق منها جاكيت ولا manteau ولا ريبيكا، كل وحده وكيفاش. وكاين بزاف كيقولوا بان زعما حرام انك تلبس شي حاجة زعما فوق الخمار. فمؤخرا انا شفت الفيديو، يعني واحد الفقيه يعني في السعودية معروف، قال بان لا حرج، حيتاش اصلا يعني الجاكيت ولا manteau كيكون يعني واسع ما كيبينش جسم المراة ابدا، يعني بالعكس يعني خصها تلبسو لان برودة، وحتى مثلا لبست شي حاجة سخونة ف يعني الشكل ديال العباءة يعني كيرجع في شكل، يعني تما باش كتلفت الانتباه. اما اذا لبست الجاكيت وكان واسع فلا حرج، يعني هادشي ماشي الهضرة ديالي، يعني هادو ما اهل العلم اللي قالوا هاد الشيء هذا، وانا سبحان الله دائما كنت مقتنعة بهاد الشيء هذا. يعني الانسان دائما يسقسي ويشوف، ماشي مثلا كتجبر في التعليقات الناس كيبقاو يكتبوا كيشبروا يعني الدين بواحد التشدد بلا دراية بلا ما يبحثوا، كيعجبهم غير يهضروا اي حاجة عندهم حرام. والله يهدي الجميع. المهم نتوما كتعطوني الاراء ديالكم شنو اكثر style كتعجبو، كل وحده تقول لي شنو هو style ديالها، باش هكذا كنحاول نرضي جميع الاطراف. وشكرا خاصة المتتبعات ديالي القدام واللي دايما كيخليو لي تعليق ولا j'aime. بغيتكم تبانوا في هاد الفيديوهات، في هاد الفيديو هذا بالطبع، حيت توحشتكم بزاف وغادي نوجهكم تحية خاصة. شكرا لكم بزاف بزاف، بغيت نشوفكم في هاد الفيديو، خليو لي تعليق. كما قلت لكم اللي بغات اي حاجة تكتبها لي، نحاول ان شاء الله نرضي جميع الاطراف، ودائما في اطار اللباس المحتشم والفضفاض. القناة ديالي اي وحده كتلبس لباس مستور فمعايا ما غتحرف لا شي، دائما غنعطي لها افكار وتنسيقات، والله يجعل هادشي هدف ميزان الحسنات. حتى اللي كتفكر تلبس الحجاب الشرعي وكتقول ما كاينش الموديلات مزيونه، فمعايا في قناتي ما غتحرف لك شي. ونخليكم هنا ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم سالمات.